بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون. هناك لما قال لعلكم تفلحون جاب هنا بقى ايه؟ تأكيد. مش قال لعلكم تفلحون، قال قد أفلح المؤمنون، علشان يؤكد ان الرجاء ايه؟ الرجاء من الله واقع، وجابها بحرف التحقيق. قد أفلح المؤمنون، لأنك انت لما تجيب كلمة قد يبقى معناها ايه؟ ان الفعل ايه؟ واقع وقوعا مؤكدا. يبقى الكلام هنا منسجم مع اخر الصوره اللي هناك. قال لعلكم تفلحون، من الذي قالها؟ يبقى رجاء واقع. يبقى قال لك اهو قد افلح المؤمنون. الله، كلمه افلح دي والفلاح وتفلحون ماخوذه من ايه؟ ماخوذه من فلاحه الارض، لان الفلح هو الشق. ان الحديد بالحديد ايه؟ يفلح. وشق الارض معناها اهاجتها بالحرث، والله سمى الزرع حرث. ومن الناس من يعجبك ايه؟ قوله في الحياه الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام واذا تولى سعى في الارض ليفسد فيها ويهلك الايه؟ طب الحرث ايه؟ الارض المحروسه فيها ايه هيهلك؟ ده يعني الزرع. فسمى الزرع باسم ما يجب ان يتقدم الزرع وهو الحرث. ما تزرعش كده، لازم تحرث اولا. ليه؟ ام قال لك لان النبات وهو ضعيف ساعه ما ترمي البذره ويطلع الجزير البسيط ده عايز حاجتين اتنين، عايز غذاء وعايز هواء وعايز ميه. الميه تخليه يعني ينتفخ شويه كده، يبقلل زي حبايه الفول. والغذاء ياخده من الفلقتين زي ما قلنا، تفضل الفلقتين تدي الغذاء للايه؟ للجذر لحد ما ايه؟ لحد يقوى على انه ياخد من الارض، وبعدين يبتدي ياخد من الارض، ياخد غذاء وياخد هواء. الحرث ده بيعمل ايه بقى؟ لما تبقى الارض زي ما يقولوا الفلاحين مصمله تقرض على نباتها، يقوم بيعملها كده، يخلخلها كده عشان الايه؟ الهواء ايه؟ الهواء يدخل. تبقى علشان النبات يبقى كويس يبقى عايز ايه؟ ميه، وعايز تربه خصبه، وعايز ايه؟ وعايز هواء. الحراسه اما حرستهاش ما تجيبش. ده كويس، يبقى سماها ايه؟ حرث. يبقى اذا كلمه فلاح اللي احنا اخذناها الفلاح الفوز في الاخره بالنعيم المقيم، مش جاب لها من واقعنا، جابها من ايه؟ من واقعنا. واقعنا انك انت الفلاح يتعب ويحرس الارض ويصورها ويثورها كده من مش عارف ايه، وبعدين يرويه، وبعدين مش عارف، وبعدين تجيب له ايه؟ الثمره. نقوم نقول له شوف بقى ربنا بده يقول لك ده الجزاء في الاخره هيبقى كتير قوي، لانك انت ترمي حبايه واحده تجيب كام؟ 700 حبايه. كمثلا حبه انبتت ايه؟ في كل سنبله 100 حبه. وبعدين بقى دي والله ازيد منها بقى يضاعف. يقول لك فاذا كانت الارض المخلوقه لله قد اعطت الحبه 700 حبه، يبقى خالق الارض يعطي اكثر من كده. الارض الصامه دي تبقى اذا كلمه افلح ماخوذه من مين؟ خدوا لكم انها لما بتفلحوا الارض وتحطوا مش عارف ايه بيجي لكم خير قد ايه، كذلك تتعبوا في العباده ومش عارف ايه في الدنيا ربنا هيديكم ايه في الايه؟ يبقى عملها صوره لنا وجاب الاسم من الفلاحه. قد افلح، قد افلح المؤمنون. وبرضه اول ظاهريه الفلاح في الصلاه برضه. يبقى شوف الصلاه جت ازاي هناك: يا ايها الذين امنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم، وبعدين وتكونوا بعدين واعتصموا حبل الله واقيموا الصلاه واتوا الزكاه، وبعدين ايه؟ افلح المؤمنون. اول وصف الفلاح ايه؟ الذين هم في صلاتهم ايه؟ خاشعون. اكن امر المؤمنين والصلاه ده امر ما فيش فيه، مش للصلاه مؤدون، ده بده يدينا وصف في الصلاه اللي هو يعني الصلاه دي مفروغ منها، يعني انه ايه؟ عايزين بقى الايه؟ الهيئه فيه، الخشوع. الخشوع هو ايه؟ سكينه القلب واطمئنان واستحضار انه واقف بين يدي الايه؟ بين يدي الله. والى لقاء اخر ان شاء الله.